السلام عليكم شباب. هاي طريقة لأفضل كالسيوم طبيعي، وهي قشور البيض. طبعا قشور البيض معروفة، ما يحتاج واحد يحكي عنها هواي. قشور البيض معروفة كالسيوم. المهم، بأي مترامة لحم أنا يعني أستخدمها للخبز اليابس، للقشور مال البيض، حولها لكالسيوم. هذا الناعم تستخدم إذا عندك طيور حب تعطيهم، وهذا الخشن للطير.